مريضه بزاف ومشى لي الصوت، قوة الهضرة في التليفون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. ما تنساوش تشاهدوا هذا الفيديو يعني من الاول حتى الاخير باش تفهموا الموضوع مزيان. اذا كيف ما شفتوا معايا، البدوية خرجت في واحد الفيديو يعني حالتها حاله، قالت لك انا يا مريضه مريضه. البدوية الله يشافيك، اي واحد مريض الله يشافيه. قالت لك مشى ليها الصوت بقوة الهضرة في التليفون. بغيت نفهم انا علاش نتيا كتهضري بزاف في التليفونات؟ علاش؟ واش نتيا سيده اعمال؟ واش عندك شركات؟ واش عندك، اش عندك؟ مع من كتهضري؟ داك اللسان هو اللي وصلك لهاد المشاكل كاملة. واش باقا ما باغا تحشمي؟ باقا ما باغا تمرقي؟ باقا زايدة فيه؟ غدا عاوتاني تخرجي تقولي راه سجلوني، راه داك ال audio اللي انتشر راه مفبراك، راه داك الهضرة ما قلتيهاش، راه مقطع، راه من هنا، راه من لهيه. اش هادشي هذا؟ نخليكم مع واحد المقطع ديالها ورجع معكم. انا ماشي يهوديه، كلكم انتم كتقولوا عندكم المشكل ديالي، كلكم عضني من هاد الصباح. حرام اخوتي. كيف ما شفتوا معايا، يعني قالت لك يعني كلكم درتوا عليا، كتكلم على القنوات اللي داروا عليا. قالت لك كلكم درتوا عليا وعضيتوني من هاد الصباع. عضوك من هاد الصباع، راه حتى شي واحد ما عضك من هذاك الصباع، عرفتي؟ راه لسانك هو اللي عضك من هذاك الصباع، لسانك اللي ما تيسكتش. لسانك المرة اللي دازت فاش تشديتي قلتي انا صافي، انا وليت وحده اخرى، انا يعني تزادني grade، وليت شحال من حاجة ما كنتش عارفاها وليت عارفاها. ودابا يعني فين؟ اشنو كيقول لك؟ الديب كدوز عليه غير مره. انت باقا ما باغا تحشمي؟ باقا ما باغا تعلمي؟ بنت قريوده غير قد هاد الصبع الصغير قولباتك، جرات لك لسانك غير بالفن ومشات دارت بك شكاية. انت داك اللسان عندك غير طالقاه، ما كتعرفيش اش تخرجي عليه، ودابا عاد خرجت تبكي وتشكي. اذا نخليكم مع واحد المقطع ديالها تسمعوها يعني بودنيكم، تتقول كطلب المساعده، ورجع معكم. اللي ساعدني في هذه المهنة اللي انا كنعيشها وانا كندوز تحت الدكاكه وعطاني يد المساعده، انا معاه حتى الاخر نهار في عمري. يا ربي الله. قالت لك اللي ساعدني، اللي ساعدني يعني ما عمرني ننسى ليه خيره، ولا ما عرفت كيفاش قالت. كطلب المساعده، باقا تطلب. بغيت غير نفهم، واش نتيا البدوية دايزافك؟ واش نتيا دايزافك الصداقة؟ واش نتيا محتاجه للمساعدة؟ واش نتيا محتاجه للمساعدة؟ انتي راكي واحد الانسانة، صبحتي واحد الانسانة غنية، انتي وليتي من الاغنياء دابا، ما بقيتيش محسوبة نتيا على الطبقة الفقيرة. بلا حيا بلا حشمه كطلبي المساعدة. راه انتي خصك تساعدي الناس اللي ما فحالهمش، انتي اللي خصك تعطي مناش عطاك الله سبحانه وتعالى. انتي واجب عليك تصدقي لانك صبحتي واحد الانسان عندك الفلوس. انتي اللي سيري ساعدي الناس اللي ما فحالهمش، ماشي انتي كطلبي المساعدة بوجهك احمر وتتبكي وتتدمع وتقول هادي دايزه فيها، تقول هادي راه بايته الشتا تتقطر عليها من الفوق. وباز والله يعطينا وجهك، والله يعطينا وجهك. تطلبي المساعدة بلا حيا بلا حشمه وانتي لاباس عليك. بغيتي المساعدة يساعدوك معنويا، متفقه معاك، نساعدوك معنويا، يوجهوا يعني كلامهم السيدة اللي دايرة بك شكاية تنازل لك، ندخلوا بخيط ابيض، ما بغيناش لك الحبس، الحبس ما نبغيوه حتى شي واحد، حنا ماشي اشرار، ما نبغيوش المضرة لشي حد. ولكن ماديا لا، ماديا عندك الفلوس، عندك، كون ما عندكش يتعاونوا معاك يساعدوا، كون ما عندكش. ولكن الناس اللي ما عندهمش راه ما كيرضاوش يطلبوا، والله ما يرضى، ما تخرج ليهمش من هنا داك كلمة ساعدوني. وانتي من نهار بديتي القناة وانتي كطلبي وانتي كتدخلي الملايين الشهر، انا ما حاسدينكش، هذاك رزقك عطاك الله، اعطاه لك الله، الله يسهل عليك، الله يسر لك، ولكن ما تطلبيش. انا ما حاسدينكش على المدخول اللي تدخلي، ولكن ما تطلبيش. قالت لك انا يا داك البركة اللي قالت لك انا اهتا نتخلص، ولكن طريفت ناكلو، طريفت نمشي لموالي. شكون هما موالي؟ شكون هما؟ شكون هما هاد موالي؟ موالي هي نتيا، نتيا هي هذاك رزقك، نتيا حره فيه. شكون هما هاد موالي؟ عندك المشاهدة، يعني عندك المشاهدة، نتيا عندك تدخلي فلوس. كون قناتك ما تدخلش، ما عندكش المشاهدة، قناتك طايحة ما تدخليش، نقولوا نتيا محتاجه. كون ما عندكش نقولوا راكي محتاجه، ولكن انت عندك المشاهدة على الصح، عندك المشاهدة وتدخلي الفلوس وتطلبي المساعده، راه حشومه والله حتى حشومه. هذا راه سميت، هذا راه النصب، هذا سميتو النصب. علاش؟ لان الانسان عنده ويطلب، شنو كيتسمى هذا؟ يلاه يلاه شرحوا عليه هذا الشيء هذا اش كيتسمى. الانسان عنده الفلوس وتيطلب، كون ما عندهاش ماشي مشكل، واخا الناس اللي ما عندهمش كيف ما قلت لكم ما كيرضاوش يطلبوا، ولكن السيدة عندها، السيدة هي خصها تساعد. بغيت نفهم الناس اللي كيصيفطوا ليك الفلوس، المحسنين، الناس اللي مسك عليهم الله وكيصيفطوا كيساعدوا الناس اللي ما محتاجينش للمساعده. الا كنتو يعني كتصدقوا لوجه الله، داك الصدقة راه ما دايزاش ليكم، ما كتعطيوهاش في، يعني ما كتمشيش لبلاصتها. الصدقة راه خصها للناس اللي ما بحالهمش، ماشي للناس اللي عندهم الفلوس. اذا ما دايزاش لكم هذيك الصدقه، يعني تدي ربما نتوما يعني الوجهيات ولا شي حاجة بحال هكا. اما اللي بيصدق تيمشي يصدق على الناس اللي ما فحالهمش، الناس اللي ما عندهمش، هما اللي كتعطى لهم الصدقه، واللي باغيين يجمعوا ليها تبرعات. واش كتحشموا حتى نتوما ولا ما كتحشموش؟ واش ما كتحشموش؟ واش هذه محتاجه؟ قالك داروا ليها محامي جات للدار ما بغاتش، بغات الفلوس. ايوا من طبيعة الحال ما تبغيهش، هي بغات الفلوس، وتا داك المحامي تمشي ديرو لراسها، المحامي تشدو لراسها حيت عندها الفلوس مسك عليها الله، علاش ديروا لها محامي؟ كون شي حد ما بحالوش والله ما تعقلوا عليه، كون شي واحد نيت ما عندوش والله ما تعقلوا عليه، والله لا درتو ليه محامي تقولوا ليه نتايا نصاب او نتيا نصابه. كون شي حد بصح نيت محتاج للمساعدة وزيد وزيد والله ما تعقلوا عليه. ولكن هاد الناس اللي عندهم اللي يتحرقوا ما يتم، كتصيفطوا ليهم الكوليات، ها الفلوس، ها ال super chat. هاد الناس اللي لابس عليهم تساعدوهم، واللي ما فحالهمش مساكن عندهم الله سبحانه وتعالى، راه ما تيطلبوش. هما اللي يطلب الله سبحانه وتعالى، حتى شي حد ما يطلب شي حد، اللي يطلب الله سبحانه وتعالى، الله هو اللي كيرزق. ولكن كيبقى فينا الحال ملي كنشوفوا هاد النماذج كيطلبوا وهما ما محتاجينش، عندهم الفلوس لاباس عليهم، عندها قناة كتدخل الصرف، يعني كتدخل ماشي الصرف، كتدخل الملايين الكحله، بناتها كل وحده عندها قناة، هي جوج قنوات. فين باغا تمشي، فين باغا تزيدي، انت باغا تجمعي كلشي. ايوا لا، بركة من السعايه وبركة من الطلبة. المشكل اللي طحتي فيه يتعاونوا معاك معنويا، يعني يتكلموا مع السيدة ما تنازل لك، ما تمشيش للحبس. اما باش يعطيوك الفلوس راكي ما محتاجاش، راكي ما محتاجاش.